السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم يا اخواتي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده طبعا هنعمل صينية مكرونة بالبشاميل ان شاء الله بأبسط المكونات ان شاء الله. هنا أنا عندي حلة مية وفيها يعني معلقة ملح، وحطينا المكرونة عشان تتسلق. وهنا عندي صدر فرخة، يعني بصدر فرخة يعني حتة كبيرة، قطعناها هنقطعها قطع صغيرة، هنقطعها قطع صغيرة. ولو عندك لحمة مفرومة مفيش مشكلة، فراخ لحمة أي حاجة. هنا عندي المكرونة أنا بسلقهاش قوي، يعني بخليها يعني تحسيها كده خلاص رايحة تستوي، يعني هي تحسيها برضو شدة شوية. ليه؟ لأنها تستوي مع بعضيها في الصينية، وعشان ما تطلعش مهرية أو متكسرة معاك، وتطلع بحالتها زي ما شايفينها في الصورة كده. أنا عندي هنا قطعت خلاص الفراخ. وهنا عندي 3 بصلات يعني متوسطين، هاقطّعهم برضه مش هابشرهم بالمبشرة، لأ تقطيع كده قطع كويسة. وحطيت هنا معلقتين سمن، وهاقلّبهم كويس خالص. أنا عندي هنا مش رايحة أخلّي البصلة تحمر، هاخلّيها يا دوبك كده تبقى صفرا زي ما أنتم شايفين. وحطيت هنا فلفل رومي وفلفل حامي. لو مش بتحبوا الحاجة spicy أو حرّاقة بلاش من الفلفل الحامي، وده اختياري يعني. عندي هنا معلقة توم، يعني بُص معلقة التوم دي بتودّي الطعم في حتّة تانية بصراحة. وهنا شفشق طماطم هنا، وبعدين هنحط سِنّة سكر. وعندي هنا مرقة دجاج وسِنّة الملح، وهنقلّبهم كويس واغطّيها لغاية ما تتسبّك. على العين التانية حطيت الصينية ومعلقتين سمن، وحطيت نزلت بالفراخ المقطّعة طبعًا عشان خاطر تستوي معايا. وهنا حطيت 3 معالق سمنة حلوين عشان نعمل بيهم البشاميل. إن شاء الله يعني شوفوا طريقة البشاميل دي هتطلع معاكم كويسة. أنا عندي هنا حطيت حوالي نُص كوباية دقيق، هاقلّبها شوية لغاية ما تصفر معايا، وبعدين هانزل بنُص كيلو لبن. أو لو ما فيش عندِك لبن، عندِك شوربة مرقة يعني، أو بمَيّة ومرقة وملح وتتبّليها بالفلفل وكده برضه ماشي الحال، بس أنا باحب باعملها باللبن عشان بتدّي طعم أحلى يعني. عندي هنا الصلصة خلاص اتسبكت، وعندي الفراخ برضو صل على محمد عليه الصلاة والسلام. عندي الفراخ برضو استوت. عندي هنا هقسم المكرونة نصين، النص الأولاني هحط فيه معلقتين صلصة، وهحط معلقتين بشاميل، بس المعالق الكبيرة يعني، مش المعلقتين الصغيرين. عندي هنا الصينية دهنتها كويس خالص. بعدين هنزل بنص الكمية عندي هنا. شايفين المكرونة؟ يعني ما شاء الله بحالتها مش هتبقى معجنة معاكِ خالص. اوعي تطفي عليها وهي مستوية خالص، لأ تحسيها كده خلاص هتستوي. عندي هنا برضه حطيت الفراخ في بقية الصلصة عندي، وأدي نص الكمية التاني. طبعًا أنا كنت حاطة معلقتين صلصة من تحت، وحطيت عليهم البشاميل وقلبتهم كويس خالص. هانزل هنا بالفراخ بتاعتي المتسبكة، وأفردها كويس على الصينية. طبعًا ممكن عندِك اختيار تحطّي زيتون، تحطّي جبنة، تحطّي أي حاجة، بس يعني هي دي المكرونة يعني بسيطة بأبسط ما يكون عندِك يعني. حطينا هنا فردنا الطبقة التانية، يعني المكرونة البشاميل اللي ممكن تبدعي فيها تحطّي أي حاجة، أي حاجة فيها، هتقبل منِّك أي حاجة تحطّيها. بعد هنا ما حطينا الطبقة التانية نزلت بباقي البشاميل طبعًا معايا، وفردتها كويس خالص. عندي هنا بيضة، وحطيت عليها رشة ملح، وهادهن وش الصينية كده اهو. البيضة دي يا جماعة اختياري، لو في ناس ما بتحبهاش أو كده، بس احنا لما حطينا لها سنة الملح ما فيش زفارة. ممكن انتي تحطي معلقتين سمن كده على الوش عشان تديكي التحميرة كويسة. ما تنسوناش حبايبي باللايك، وعشان يوصل لكم كل جديد فعلوا زر الجرس. عندي هنا اهي ما شاء الله اللهم بارك، يعني بسم الله ما شاء الله والله. وطلعت طعمها فوق الخيال، طعمها تحفة تحفة تحفة، ما خدتش معانا وقت. وهي زي ما انتم شايفين ما شاء الله. شايفين المكرونة مش متعجنة خالص، طالعة زي ما هي مكرونة مكرونة.
بالمكرونة، يعني ما فيش عجين فيها خالص. يا رب الفيديو يكون عجبكم، وما تنسوناش باللايك والاشتراك في القناة عشان يوصل لكم كل جديد، وإن شاء الله نكون استفدنا من الفيديو حتى لو بحاجة بسيطة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.